الاسباب اللي خلت طياره الكونكورد تخرج من الخدمه، اول سبب ان طائرات الكونكورد كانت بتستهلك اكتر من ضعف الوقود بتاع الطيارات العاديه، وده كان بيؤدي ان سعر التذكره بيتضاعف. الرفاهيه وعدد الركاب كانوا هم السبب الثاني. زي ما انت شايف طائره الكونكورد كانت ضيقه جدا من جوه، وكانت تشيل حوالي 100 راكب فقط، وده كان عدد قليل جدا بالنسبه لباقي الطيارات، وده كان سبب تاني ان سعر التذكره يتضاعف. وطبعا مش هنعرف نعمل فيها رفاهيه الفيرست كلاس، ما هو اكيد اللي هيركبها هو اللي هيبقى فيرست كلاس. هتقول لي طب ما كانوا يوسعوا الطياره، هقول لك ان ده شيء مش سهل. تصميم الكونكورد هو اللي كان بيخليها بالسرعه دي زي التصميمات العسكريه. بص كده. ثالث سبب هو التلوث البيئي الناتج عن الطيارات اللي بتكسر حاجز سرعه الصوت بشكل عام، وده اللي خلى بعض الدول تمنع الطيران ده فوق اراضيها زي المانيا الغربيه وكندا وسويسرا. وفي كمان مظاهرات قامت لمنع الطيران ده من المنظمات البيئيه. اسمع كده، ده صوت الشوك ويف اللي بتعمله الطياره. ده الصوت اللي بيحصل لما الطياره بتكسر حاجز سرعه الصوت.